عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم مع قراءة بنكنا. اليوم غادي تشوفوا معايا موديل جديد وموديل المطلوب اكثر حاليا في السوق بالنسبه للشقق الفاخره والشقق اللي تتمتاز فينيسيو عاليه الجوده. من بين هاد الشقق مشاهدينا الكرام هاد الشقه هذه اللي جايه في حي انسي واحد اللي تتمتاز بمساحه 131 تيتري، وكذلك تتمتاز بجوج واجهات اوبوزي، وكذلك الثمن اللي جد مناسب بارابور، يعني مقارنه ما بين الموقع والمقارنه ما بين لا فينيسيو اللي تشوفوا معنا والمقارنه ما بين لا كاليتي ديال بزاف الحوايج اللي تشوفوا معايا في هذا الفيديو. من بين هذا المطبخ الجميل، المطبخ اللي تبارك الله ما شاء الله كبير وفيه مواصفات عاليه الجوده، لا بالنسبه للام دي اف باش مخدوم ولا بالنسبه متكونات ديالو، بالنسبه مثلا هذا الفرن الكهربائي، كذلك هذا لاهوت بالنسبه للخدمه نقيه بزاف مشاهدينا الكرام، وكذلك الكوزينه كبيره وفيها جميع لي زاكسيسوار اللي ممكن الانسان يحتاجهم، بحال لافيسي، بحال ماكينه الصابون، وبحال بحال لانستالاسيون ديال لاكليم او لانستالاسيون كذلك اللي خارجه للبالكو ديال ماكينه الصابون وكذلك الشوفو. اذا هنايا عندنا ميزه زوينه بزاف مشاهدينا الكرام بالنسبه لهاد الشقه اللي فيها ثلاثه لي بالكو وجوج واجهات. اذا ثلاثه لي بالكو، البالكو الاول اللي عندنا في الكوزينه وهو هذا مشاهدينا الكرام اللي تيمتاز بواحد الاطلاله على واحد الجرده، وعندنا هنايا كما تشوفوا بالكو كبير ممتاز بجميع التفاصيل ديالو، وكذلك هنايا عندنا كوزينه بمطبخ كبير، زائد عندنا بلاكت هنايا بخمسه كما تشوفوا عندنا بخمسه ديال الثمار. اذا الشقه ممتازه، شقه اللي يتمناها اي واحد، وكذلك فيها اللون الابيض العزيز علينا دائما، وتنذكروا دائما ان اللون الابيض هو اللون الممتاز مشاهدينا الكرام بالنسبه للشقق الفاخره والشقق اللي تيجيو سامبل وتجي معاهم اي تفريشه. اذا هنا عندنا صالون مشاهدينا الكرام، صالون اللي كبير بهذه المواصفات العاليه الجوده مشاهدينا الكرام، صالون اللي المساحه ديالو كبيره، تقدر تكون مساحه ديال تقريبا واحد 9 متر على 4، وهو صالون اللي مفروق بواحد المرباه. كاينه هاد الزخرفه مشاهدينا الكرام اللي تتشاهدوها معايا، زخرفه اللي مودرن وزخرفه اللي تتمجد ما بين الصناعه التقليديه والصناعه العصريه اللي حاليا تتمتاز بها مدينه مكناس، وهي الزخرفه الاصيله اللي تفتخر بها مدينه مكناس والصناعه التقليديه اللي كاينه في مدينه مكناس. اذا هنايا الصالون قبلتو سيجور اللي جاينا اون فاس مع الباب اللي تلاحظوا هنايا مشاهدينا الكرام، ولافونتاج اننا عندنا هنايا على الدخله على اليمين كاين هنايا الكوزينه. الا شاهدتوا ان الكوزينه تعطي واحد لافونتاج كبير الا كانت على لونطري. هنايا الصالون، هنا السيجور، وكما تنقول هذيك الصاله الموقره، والبيوت عندنا لداخل زائد الطواليت والدوش. اذا هنايا كما تشاهدوا الباب بلاندي، وعندنا عماره اير بلس 4 بطبيعه الحال تتوفر على لاسانسور، تتوفر على الباركينغ ديال الطوموبيل، هذه امر طبيعي. لونطري ديالها زوين بزاف، وفقط عندنا 8 الشقق في هذه العماره كلها مشاهدينا الكرام. اذا هنايا عندنا واحد فاسك ميبلي اللي جاي مدرج بطبيعه الحال، فاسك ميبلي تركي. وعندنا هنا هذا الكولوار كبير، ولا شفتوا من هذه الزاويه مشاهدينا الكرام غادي تلاحظوا الدار تبارك الله ما شاء الله، اللي اضطريت انني نحل الشراجم ونسد الشراجم باش تشوفوا اولا الاناره ديال القبص، وكذلك تشوفوا الدار مشمشه. تنهضروا على جوج واجهات، اذا تبارك الله الدار مشمشه لا على اليمين ولا على اليسار. اذا غادي تشوفوا معايا مشاهدينا الكرام الدوش الاول اللي جاي في وسط ديال الدار، اللي بطبيعه الحال مقسوم بهالجاج اللي تشوفوا مشاهدينا الكرام بانوكس، زائد الجفنه ديالو، زائد عندنا هنايا فاسك ثاني بالمرايه ديالو، زائد طواليت روميه. وهنايا مشاهدينا الكرام تيبداو عندنا في هذا الكولوار الغرف. الغرفه الاولى هي هذه مشاهدينا الكرام، غرفه اللي فيها جليج باركي. الذكر عندنا هنايا جليج كومباكتو، جليج كومباكتو هو اللي كاين هنا في الصالون وفي الكوزينه وفي الكولوار. وبالنسبه للغرف غادي تشاهدوا معايا جليج باركي، جليج باركي ممتاز كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام. هنا الغرفه الاولى اللي غادي تشوفوا تبارك الله واحد الصاله فيها زوينه، فيها بلاكارات ام دي اف، بلاكارات اللي شرحت انهم مغلفين من الداخل مشاهدينا الكرام، مغلفين من الداخل كما تشاهدوا، وكذلك باليطاجير ديالهم. وعندنا هنايا مشاهدينا الكرام الدوش، الا شاهدتوا هنايا كاين الدوش، تلاحظوا معايا الدوش مشاهدينا الكرام، زائد عندنا بالكو
هو هذا مشاهدينا الكرام البالكون اللي الثاني واللي كاين في هذه الغرفه هذه، وبالريدو ديالو الومنيوم وتنخرجوا للبالكون. اذا مشاهدينا الكرام الصوره واضحه لهذا العقار هذا الجميل جدا، وكذلك تتوفر على 3 الغرف. الغرفه الرئيسيه بالحمام ديالها كما جا تشوفوا الدوش ديالها، وكذلك البالكون، وكذلك مازال تشوفوا معايا الغرفه الثانيه والثالثه اللي بطبيعه الحال كما جا تشوفوا جايين يعني في واحد لو كوان معزولين، الغرف بوحدهم، والصالون والسيجور والونتخي والكوزينه معزولين في صالون يعني في جهه بوحدها. اذا هنايا عاوتاني عندي غرفه، هذه الغرفه هذه كذلك تتمتاز بالبالكون وبلاكار كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام. كاين عندي بالكون هنايا وبلاكار والبالكون الثالث، وكذلك مواصفات عاليه الجوده مشاهدينا الكرام في لافينيسيون. وكما تشاهدوا دائما تنبقاو في واحد لافينيسيون ممتازه بالنسبه لهذه الشقه هذه، لا بالنسبه للمطبخ ولا بالنسبه للبلاكارات ام دي اف اللي مقسومين، ولا بالنسبه للجليش كومباكتو زائد جليش باركي، بالنسبه للخشب كما تشوفوا راه مازال ما ركبوش بوانيات ان شاء الله غادي يركبوا. اذا ومازال تشوفوا لونطري الباركينغ لاسانسور، مواصفات عاليه الجوده مشاهدينا الكرام. على الكلمه هادشي كامل غادي تشوفوه معايا مشاهدينا الكرام في هذه القناه ان شاء الله، ابتداء من يعني فاش بدينا في هذه القناه اننا وعدناكم بان يوميا عروض جديده في مدينه مكناس طول العام ان شاء الله، وباش نفيدكم وباش نعطيكم نصائح كثيره باش ان شاء الله تشريو وانتم مرتاحين جميع العقارات الممتازه اللي كاينه في مدينه مكناس. هنا بقات لنا الغرفه اللي هنا مشاهدينا الكرام اللي غادي تشاهدوها معايا، الغرفه الاخيره الثالثه اللي ما فيهاش والو، يعني فيها يعني شرجم على داك البالكون اللي خارج من داك البيت، كذلك اتساع هانتوما كما تشوفوا ديال الوليدات. اذا مشاهدينا الكرام الشقه جميله جدا بجميع المواصفات، تتمتاز بواحد لاكاليتي مزيانه. مشاهدينا الكرام نذكركم بجميع المعلومات اللي عطيتكم في هذا الفيديو. اول معلومات العماره مشاهدينا الكرام التواجد ديالها او الموقع ديالها في حي اناسي واحد، موقع ممتاز حاليا في مدينه مكناس. اضطريت انني نحل الشرجم مشاهدينا الكرام باش تشوفوا الاناره الشمس تبارك الله ما شاء الله، حيت ضروري خصكم تشوفوا الشميشه وتشوفوا داك الشيء في الواقع باش تعرفوا مشاهدينا الكرام باش تتمتاز هذه الشقه هذه، وكذلك المميزات الاكثر اللي كاينه في هذه الشقه هذه. اذا كما تشوفوا الشمس هنايا عندنا تبارك الله صالون سيجور، عندنا مساحه 131 في التيتر، عندنا كوزينه رائعه بجميع المواصفات ديالها، رائعه وراقيه بمعنى الكلمه، وهي اللي جايه مشاهدينا الكرام في هذه الدخله هذه على اليمين. كوزينه تبارك الله كبيره بالباركو ديالها. عندنا في هذه الشقه هذه 3 ديال الغرف، كاينين 3 ديال كذلك لي بالكو، وعندنا مطبخ رائع زائد صالون سيجور وجوج لي طواليت زائد دوش ديالو. اذا الشقه بمساحه 131 في حي اناسي، الطابق الثاني والثالث والرابع مازالين متوفرين مشاهدينا الكرام، كذلك الاول، وكذلك مشاهدينا الكرام تتوفر هذه العماره على لاسانسور والباركينغ ديال الطوموبيل. الثمن ديال الشقق 80 مليون وقابل للنقاش مشاهدينا الكرام. فرجه ممتعه، نتمنى هذا العرض ينال الاعجاب ديالكم وكذلك في المستوى المطلوب.